والتجارة اليوم معظمها التجارة اليوم فيها الحرام، لا يخافون الله. وزيدك هات برك يتقبض عليك ويديلك أموالك وانت تشوف. وكمثال بسيط دخلنا إلى السوق، نلقاو شيء يباع، مثلا سوق الأغنام. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا القطيع فهراه، كم ثمنه؟ يقول لك ساوموني وراه معطيني 5 ملايين. قل له انت تبين له باللي راك شاري. هو هذاك يجي صاحب الغنم، ماشي صاحبك انت، صاحب الغنم، يقول له هذا فهره، يقول له هذا القطيع راه في 5 ملايين بالجمله، يعني للراس، اتفاقا بينه وبين صاحبه. يقول له بيع لي القطيع ب5 ملايين و500، لكن هو ما يشتريهش. ايش يسموا هذا في الشرع؟ ها؟ التناجش. لما قال النبي ولا تناجشوا، هو مش شاري، هو صاحبه، وش راه يدير له؟ راه يرفد له في الثمن. بعد تقول له اخرت كيفاش؟ يقول لك هاو مد 5 ملايين و500، زيد نبيع لك. تقول له معليش بيعوا لي ب5 ملايين و600. الاخر يقول له شيخ من الاخر تبيعوني ب6 ملايين. هو وصاحبه باتفاق، يقول له تبيع لي ب6 ملايين، يقول له ما فيهاش. تجي انت تقول له تبيع لي ب6 ملايين و200، يقول لك الله يربح. نجش. والنبي قال لا تحاسدوا، لا تباغضوا، لا تناجشوا. تناجش في البيع هذا موجود، هذا في أسواقنا. الغرر، تدليس، تزوير، الكذب، اليمين الغموس بالطلاق، هذا في الأسواق. نهى النبي عن تلقي الركبان، الباب تاع السوق. الشرع لازم تخليه يدخل البضاعة للسوق، هكذا ولا لا؟ هو ماذا قال؟ نهى النبي عن تلقي الركبان. هو وش يدير؟ يروح يستنى اللي جايبين البضاعة نتاعهم. هو وش دار مع الاول؟ ومع الاول الصباح راح دخل السوق، شاف الاثمان وين راهي تدور. فهمتوا عليا ولا؟ راح الصباح كي الناس قبل ما تلحق، كاين ناس يتداخل، شاف درع السلعه كامل، هذه شحال راهي؟ هذه 45، هذه 7 ملايين، هذه كذا. وش يدير هو يستنى الركبان، يستناها وين؟ قبل ان تدخل السوق، قبل ابواب السوق. نهى عن تلقي الركبان. يقول له يطلع في الشاحنه، يقول له البيع، يقول له ساوي، يقول له ما نجمش نساومك، خليني ما نجمش نبيع لك، خليني ندخل. لا، يقول له بيع لي دوكا. فاذا كان الثمن في السوق 45 ولا 50، ويقول له روح بيعها ب3.5 وسلك دراهمك على الروضه، يغريه. اذا كان واحد مرحي وليد بلاد تاع سوق، يقول له ندخلوا السوق. اذا كان من الباديه ما هو السامع، وش سامع بالاثمان، يقول لك عوض ندخل للسوق ونهبط السلعه ونطلع ونهبط وكذا، يقول له الله يربح. شراها ب3.5 ويدخل للسوق باش يبيعها ب7. فنهى رسول الله عن تلقي الركبان. واللي راه في السوق، انا اعطيك مثالا. انا عندي الان سياره، دخلتها للسوق، يجوز لي انا نروح السوق؟ لا، ما يجوزليش. يقدر ما تخافوش، هذا ربما تكون الحاله يجوز لي نروح السوق، ويجوز لي نبيع ونشري، ولا ما يجوزليش؟
ها؟ هذا راه ديوان كنا نهضر فيه درك نجيب لكم الصبح. هل يجوز للإمام أن يشتري السيارة ولا لا يجوز؟ يقول لك قدامي هنا برك يجوز. علاش أستاذ الجامعة عنده سيارة والأستاذ في الثانوية عنده سيارة والأستاذ في الابتدائي عنده سيارة وهما مستوى واحد، ليسانس. الإمام المغبون يقولوا على بالك البارح واش لقيت؟ وين؟ في الجلابية لقيت شيخ فلان واش يبيع؟ يبيع في واحد القاضي. يا ودي راسك حبس كاع، لا يحق له، حرام عليه. الآن واحد يبيع في السيارة، جا خويا هذا اشتراها مني، نقول له السيارة هذه ب 400 مليون، قال لي خلاص بايعناها تختلف. الآن هو يحق له أن يبيعها في هذا المكان؟ لا، لازم تخرج السيارة من السوق، لازم تخرج السيارة من السوق. وزيد اللي يبيع حاجة ما يشفي يده يجوز له. قال النبي لا تبيع ما ليس عندك، ما عندكش واش راك تبيع؟ بيع في الكوارط انت. واللي يشري الثمار قبل بدو صلاحها مازال ما كاين والو، يقول له هذا نعطيك فيه كذا. فإذا جاءت الجائحة، جاءت الجائحة هي الإعصار ولا الطوفان ولا المطر الغزير، وراحت الدنيا وراحت البحيرة وراح الجنان، قال النبي فبأي حق يأخذ أحدكم مال أخيه؟ ولهذا الآن اليوم البيوع والتجارة معظمها قليل. احنا ما نعموش الناس، خاش الناس الدنيا فيها المليح وفيها الحاير، وفي كل مجال كاين المليح وكاين الحاير. فلا نعمم الحكم على جميع الناس، نقولوا كل التجار في جهنم وكل التجار فجار وكل كذا وكذا. قال إلا من بر. لما النبي هدر على التجار قال التجار هم الفجار إلا من بر واتقى وصدق. هم فجار لكن إلا من بر واتقى وكان صادقا في بيعه.